أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك
ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك
وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور
جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل
جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى
يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى يا نور جل جلاله صل وسلم على النبي المصطفى